فلسطين ليست مجرد أرض عربية، بل هي أرض مباركة بنص القرآن. هناك في بيت المقدس صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأنبياء، ومن هناك عرج إلى السماء. هي أولى القبلتين وثالث الحرمين ومسرى النبي ومهد الأنبياء. فلسطين يا منبر الأنبياء، ويا مهد الدعاء، ويا قبلة الأرواح في الليالي السوداء. فيك بارك الله، وعلى ترابك سار النبي في ليلة الإسراء. صلى في الأقصى بجميع الرسل، وعرج إلى السماء العليا في أعظم لحظة في تاريخ الأنبياء. لست قضية أرض، بل قضية عقيدة، وقدسك ليس ساحة صراع سياسي، بل رمز إيمان نقي وولاء. بعد الحرب العالمية الأولى سقطت الخلافة العثمانية، واحتل البريطانيون فلسطين. ثم في عام 1917 صدر وعد بلفور الذي منح اليهود وطنا في فلسطين.